انت شنو من عندها مكلب وياها؟ اريد اتنايج. تتنايج؟ انت ما تستحي والله بشرفك. مين اللي شرفاني؟ منين لك شرف؟ ايه. بس عيب عيني، عيب هالازعاجات هاي. عيب منين يعني؟ حرام واحد مقوم عيره ويريد يتنايج؟ مقوم عيرك، مقوم عيرك على غيرنا مو عليه. عليك هم يصير مو اشكال. علي شنو؟ ما اعرفك تعرفني. عادي يابا، شنو؟ قابل؟ يا الله بعد اذا هيك شيء. ها؟ مو عيب هيك تحكي؟ شلون تصير عندك؟ بس ليش عيب؟ بس واحد مقوم وين يروح؟ مقوم يمك الحائط وحطه بالحائط. وانا اخليه بالحائط، يعني مال الحائط هي يدور لحمه. اللحمة روح اشتري لك ربع لحم من السوق. ما يفيد بابا، لا مو لحمه دافئه. لازم لحم دافي. دافي؟ ها؟ ها؟ لازم لحمه دافيه. لحمه دافيه، هو دفيه لفه بوصل خليها شعر ما استخل ونام وياه. زين انت يعني مثلا يعني شنو عريضة تستحين من عندي اتنايج وياك؟ شنو هو؟ انت عريضة تستحين من عندي اتنايج وياك؟ ها؟ غير عندك اسلوب خايسة. هو انا خايس، ايش عليك بيه؟ هو خايس من طيح الله حظك العاد اذا هيك انت خايس. اي عادي طيح الله حظي، والله الله مطيح حظي. بس انت ما عندك شغل وعمل بس تدق على العالم وهيك تلعب عليهم؟ ها ايش فيك بابا؟ قال اريد اتنايش تقول لي عالم، ها ايش فيك؟ روح هواي تنايش ناس، انت جاي علينا شنو؟ هسه انت فيك خير؟ لا ما بي خير. لو بي خير ما عافنا عليك الطير. لا والله. وداعة عبد الله. خلصتي؟ ايش خلصت؟ انا خلصتي قومي خسلي. انا ما اخلص. صدق؟ وداعتك. بس اريد وحده اي ما تخلص على مود اظل اقطعها تقطع. يا من عزب عينك ان شاء الله. والله العظيم ولا اضربك من طيزك غير. ليش تضحكين؟ شنو؟ حكي لك ثاني؟ هذا مين ولا ابو عمر مو منا؟ بحكي وياك. اقول لك قولي لي وما اقول لاحد. انت ما عندك شغل وعمل بس تضرب من الطيز وضرب من الكوش. اقول لك عيري مقوم ومخبلني صار له شهر. هواي ضالات ايش بيك؟ ها؟ ضالات هواي. انه هواي ضالات، اجيك هسه؟ تجيني يما اعرفك تعرفني من عزب عينك ان شاء الله. لك والله العظيم اقطع ايش تقطع بس اجي. شنو تقطعني؟ اقول لك عيري ايش مثلي؟ والله املخك. انت تملخيني؟ اي والله. ان شاء الله عندي قابلية اشقق المبعر مالك. شقق صح حظك عليك سوالف جايفه. ليش؟ انت ما اقول لك بس اريد اسالك سؤال. قولي لي. جاوبني عليه بصراحة. بكل صراحة. بشرفك اذا عندك شرف. أيه عندك ام لو اخت؟ ام واخت؟ اي عندي. اي عندي. شلون تحكي على عرض العالم؟ مو انا عرضي سقط. يعني انت صدق ساقط. لا شنو ساقط؟ انا بالصف الابتدائي، بصف ثاني ابتدائي بالحياة. طيح الله حظك. ايه طيح الله حظك على هيك السوالف. هسه دوخ ريدك انت. ها؟ دوخ ريدك. وين خلي ايدي على كس امك؟ لا على كسك. ما تستحي؟ تجر اصبعك من طيزك ترتاحين؟ يا اخو من طيزك جر اصبعك احسن لك. انا لا ما اجر اخليه. بعد انت ايش قد منيك بزمانك؟ اوه لحد ما تجيت على صفحة. طالعه الضراعه منك متر. عندي ولد صاحبي هذا هو اللي يجيك فيها، الا اسوي له موطه 5 مرات يخلص بحلي يلا. حبايه بمعدتك تكون. حبايه؟ بمعدتك تطلع. اي عادي ولد صديقه اسوي له موطه يجرها بعيره. لعبتها النفس نزول على قلبك. وليش العب نفسك؟ هسه جل حسلك. قبر لفك. لفه مال فلافل؟ لا قبر الك يا اغام. اكو جفن وياه ابيض؟ انا اشتري لك جفن مني. هلا من تجيبيني جفن حتى لو انا نايم انيجيك. اقول لك. قولي لي. لان هو الناقص الله ما ياخذه، لو زين شاخذك. شفتي لي عار مات؟ اي والله رحم الله والديك. تشوفين بعدك انت لحد الان ضالة؟ بعد انا شنو تعرفني انا ايش كبرني؟ ايش كبرك؟ ايش كبرني اني؟ بقد نرمج. انا دحت وياك ايش قد عمري يعني؟ بقد نرمج. قصر مقابحشن ابو العيوره بلاع العيار، انت ما يريدك واحد يحترمك لان انت فد واحد ناقص. بس ناقص؟ ناقص. كل السوالف التعبانة بيك يا سرسري يا فاسد. اشكرك، هاي طبعا هاي من اخلاقك الطيبة انت تحكيني هاي هيك. طبعا مثل اخلاقك غيراني العديد يدقون الباب شي يردوا له الجواب. يردوا له عير. طيزك. الله وين؟ طيزك. كليته مو؟ للشعب. للشعب؟ ما بي شعب. اي شعبه بالظهر. ما بي شعب. يابا الله ما كلها تعطيني نية انتي الا اقطع مصارين كسك. لا الكس ما بي مصارين، طيح الله حظك. لا بي والله وداعتك بي. لا والله ما بي. وعيونك انت بي. زين بس شايف عيوني تحلف بيهن؟ باعي انت تدرين ليش ما تقبلين اجي وانيكك واتونس وياك؟ لانك عريضه لا اكثر ولا اقل. بعرض امك اني. امي ايش عرضها؟ قامت تجيب من طيزها. قال صابك ان شاء الله. ليش تضحكين؟ ما عندك شغل وعمل، حرك كارتات بالغلط هذا ما تستحي. انا اصرف لك مو بس الكارت، اصرف لك شبه من عيري هم. وي عبت الشبه الخايسه تلقى مثل راعيه جايفه. بالعكس دافيه تنزل اويل لا نزلت. هذا شهر محرم يا ولي حرام عليك. تعرفين يا عيني من شهر محرم، اقول لها ردت نايش عيري مقوم تقول لي شهر محرم، جاب الدوم نعم لا. اكو كلاب هواي بالشارع دا يعون بالليل. اخاف فيه لا يعصي ومن يطلع الا انت تجين. ما يعرفه شنو عرفك تعرفني قواد ابو العيون. شنو قواد بابا؟ سولفي لي سالفه اقوى. شو اقول لك؟ قواد قابل اثنين قابل. اسمعي اسمعي اسمعي. ها؟ ام لك عير اسمعيني. انا ام لك عير بعد انت ابوهم. انا ابوهم من بابا بس اسمي يا دودكية العير. تحكيات؟ حاكيني اردت نايم اردت نايم بالتليفون. ناقص. شنو؟ ناقص. حطي الصفة زايد وجمعي. طيبك. طبعا كلنا نتقبل هنا من طيزي ومن على راسك ان شاء الله. بس اقول لك في الشغله. قول. شرفك خلصتي على روحك لا لا؟ شبيه خلصت يا حسره مشحومه شني؟ ما شايفه؟ هو انت لا تشوفين العير ماكو حتى صوره تطقيني وياه. عابد حالك وعابد عيرك تلقي مثل وجهك. اي نفس وجهي اسمر. اي الاسمر يموت. لولي روح خلينا نتعشى لعبتها نفسنا. وين اولي؟ شوفي ليش تنهزميني من الحقيقه من اريد اتنايت؟ تتنايت ما شنو نعرفك تعرف انك تريد تتنايت. زين انت ما تريدين واحد يريحك؟ اضربك ثلاثه دفن وما طلع. انا عندي رجل يريحني. باعي احكيات قصيفه اضربك ثلاثه دفن وما طلع، وين لقيتها؟ رجلك ما ينيتك لو تموتين. ليش؟ وين واحد وينام؟ منو قال لك واحد وينام؟ انا قولي لي انت يعني ايش قد يكمل وياك يوميا؟ صيح عجب عينك. هي تقول لي انت شنو تستحين من عندي؟ اختي خلي امسح قصتك خوف عرقت قصتك. تمشي وجعت قلبنا من هالسوالف التعبانه ما بينا حين نحكي. لا لا انا اقول لك عنابتك قومت لا اكثر ولا اقل. ها؟ عنابتك قومت واخريدك من عندها. شنو هي؟ عنابة قصتك. يا بلع العير. يا بكية العير يا ام العيوره. قبل عير بلع العير. ايمنيك واحد تعبان وياك وحاكي وياك انت شنو الناقص؟ وانت وين تعبانه وياي؟ وين جتنايا كاني تعبانه وياي؟ انت اصلا حتى شهوه ما عندك. ليش؟ صوت جدي الله يرحمه. والله. تعال خلينا نتنايش انا وياك. ما تدوريها والله ما تدوريها. صابك صاب العير وصاب الكيس. شوفي من ودق علي. باعي اطلع الفاصوليه اللي قبل سنه ما اكلتها اطلعها من طيزك. اطلعها امك. كس امي يابا ايش قد ارتاح لها عير. طيز امك الفاصوليا صار لها سنه ما اكلتها. بس والله العظيم ماكو. انت ما ياكل فاصوليا ناقص. بابا اسمعيني اني دقيت على هذا كأنك دجاجة دقاقي. بس اسمعيني انت ليش حارقه قلبك وحارقه اعصابك؟ بس خلي اصبعك بكسك خلنا ارتاح. كسمت على كس امك وابحث بيه بحش. مو ما يجوز حرام. واشوف هاي الخلفه طلعتها الخلفه السز. يعني لو يجوز امي بس هي امي يعني حرام اكو واحد يخلي اصبعه بكس اللي يطلع من عنده. صدق الخرا. يلا اكل خرا قحط جيبي خراك لعمي شنو قحط؟ والله صرصر خلي ولي فدي.